हजरत मौलाना कारी एहतशाम फैज़ अज़ीज़ी साहब। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن رب السماوات والأرض وما بينهما
بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما ووجدك ألم يجدك يتيما ووجدك ضالا فهدى ووجدك فأما اليتيم فلا وأما السائل فلا وأما بنعمة ربك فحدث بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم